بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على ولي الله وحبيبه، السلام على خليل الله ونجيبه، السلام على صفي الله وابن صفيه، السلام على حسين المظلوم الشهيد، السلام على أسير القربات وقتيل العبرات. اللهم إني أشهد أنه وليك وابن وليك وصفيك وابن صفيك، الفائز بكرامتك أكرمته بالشهادة وحفظته بالسعادة واجتبيته بطيب الولادة وجعلته سيدا من السعادة وقائدا من القادة وزائدا من السعادة، وآتيته مواريث الأنبياء وجعلته حجة على خلقك من الأوصياء، فآذر في الدعاء ومنع النصح وبذل موجته فيك ليستنقذ عبادك من الرجال وحيرة الزلالة. وقد توزر عليه من غرته الدنيا وما عزه بالعسل الأدنى وشرى آخرته بالثمن الأوكاك وتغدرس وتردى في حواه وأسختك وأسخت نبيك وأتى من عبادك أهل الشقاق والنفاق وحملة الأوزار المستوجبين النار، فجاهدهم فيك صابرا محتسبا حتى سفك طاعتك في دمه في طاعتك واستبيح حريمه. اللهم فلعنهم لعنا وبيلا وعذبهم عذابا عليما. السلام عليك يا ابن رسول الله. دري جابر عبد الله انصاري يا مولي رازي الله يوسف زينب قراني يا مزير الله يوسف كي خلوصنا يا سلام. السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن سيد الأوصياء، أشهد أنك أمين الله وابن أمينه، عشت سعيدا ومضيت حميدا ومت فقيدا مظلوما شهيدا، وأشهد أن الله منجز ما وعدك ومحلق من خذلك ومعذب من قتلك، وأشهد أنك وفيت بعهد الله وجاهدت في سبيله حتى أتاك اليقين، فلعن الله من قتلك ولعن الله من ظلمك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرسيت به. اللهم إني أشهدك أني ولي لمن والاه وعدو لمن عادى، بأبي أنت وأمي يا ابن رسول الله. أشهد أنك كنت نورا في الأسلام الشامخة والأرحام المطهرة، لم تنجزك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك المدلهمات من ثيابها. وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المسلمين ومعقل المؤمنين. وأشهد أنك الإمام البر التقي الرزي الحادي الحدي. وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وأعلام الهدى وعلوة المسقى والحجة على أهل الدنيا. وأشهد أني بكم مؤمن وبيومكم موقن بشرائع ديني وخواتيم عملي، وقلبي لقلبكم سلم وأمري لأمركم متبع ونصرتي لكم معدة حتى يعزن الله لكم، فمعكم لا مع عدوكم. صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وشاهدكم وغائبكم وظاهركم وباطنكم. آمين يا رب العالمين. أسألك وندعوك ونقسم عليك باسمك العظيم العظيم العظيم
রাসূল আকরাম ইয়া